ناري ناري على يونس، دارها قد راسو ومشى. البارح ما حطش الفيديو وقلنا يمكن حشم على الزله اللي دار في باه، ولكن هو غير زايد فيه. عاد حط لينا story، ناري حط لينا story وفيه الحشيان الهضرة وفيه الكارثة، وقال لك هو عايش حياته الناس ملهيه به. تزيدوا تسمعوا ولا بركة؟ قال لك هو عاجبو حاله، وفين ما يحط شي story ولا يحط شي post ولا شي تصويره يحط الرابط ديال الفيديو. باقي خصو الناس تزيد تتفرج وتشوف، وملي كيحط لك الرابط كيقول لك راه موتنا بالضحك. وياه ماشي موتنا بالضحك، وماشي حنا قلنا لك الفيديو ماشي زوين. اي مع كاين بعض الناس عاوتاني كيشجعوه على هاد الكوارث، هادشي هذا اللي كيدير، هادشي كامل اللي كيدير عاجبو المتتبعين. لحقاش انا واحد المتتبعه كتبت لي قالت لنا حنا كيعجبونا الفيديوهات ديال مربوحه وانتينا مالك. وياه اختي العزيزة، وهما فيديوهات كاملين زوينين الصراحة، ولكن هذيك راه الحياء في الدين، ماشي من تقاليدنا وماشي من عاداتنا. دخلت عليك بالله ديك السيدة دابا ملي عاد نمشي عند الله عتقول له هذاك فحال الوالد، وراه حرام وحرام حرام. ماشي نقول لكم ماشي من عاداتنا ومن تقاليدنا، وراه عندنا حرام نبوس الراجل كما كان كما كان. اييه واش كتعرفوها ولا ما كتعرفوهاش؟ راه قال لك عمك وما خصكش هذا تزول قدامه السبنيه، وما خصكش بزاف الحاجات من غير خوك وباك. اييه اما التباقي كاملين حرموا الله سبحانه وتعالى نتبرجوا قدامهم ولا نتعراو قدامهم ولا نتباوسوا معاهم كما دارت هاد الفاكانسيه. ولكن كلشي على سميرة. سميرة والله الا كتعطيهم علاش كيفتشوا، كتنقي ليهم ودنهم عيب الفن. مع وحده كتبت لها في التعاليق قالت لها مشات للحج وجات باش رجعت دكلاشي كما العادة. ماشي كتكلاشي، لا لا، هو سميرة كتجاوب غير بالفن، غير بالفن كتعطيكم المنقي خيارو. وموتو يا المسيميمات. جاب ال clash راه فيه وفيه، اي فيه وفيه. قالت لا سيري وعاوتاني ملي تركبي في العماريه. دابا سميرة كتقول دنيا الفانكانسيه ديال سميرة، لحقاش دابا كاينه الفانكانسيه ديال سمحوا لي اخوتي العزاز وصافي كنسجل فيديو ونقطع ونعاود. عرفتي راني مريضه حالتي والله القسم، وصالني هاد الكريبي هذا. ايوا ما عندنا ما نعملو. الله يقلل العثرات وصافي، ولكن ضروري ندير لكم فيديو ضروري ضروري على الفاكانسيات. انا قلت لكم كاينه الفاكانسيه ديال المهبول وكاينه الفاكانسيه ديال سميرة. جوج فاكانسيات، وسميره جابت الفاكانسيه والمخسور ما يجيبش الفاكانسيه. عامله اللي دارت سميرة نديروها حنايا بحال بحال. ومهم قالت لها عندك طلعي فوق العماريه وتقولي عو عو. قالت لها الفاكانسيه اللي هي دنيا، قالت لها لا راني نحشم من راجلي. وشوفوا بعدا، شوف انا قلت لكم البارح في الفيديو ديال البارح قلت لكم ما ديوش على الفاكانسيات على صحاب الجالية، راه فيهم وفيهم، لان المخسور عطاو واحد النظرة قبيحة على صحاب الجالية بديك الفاكانسيه نتاعو. راه دابا الناس ديال الدول العرب عايزين لهم كلشي الفاكانسيات بحال بحال، كلشي الجالية بحال بحال. لا لا لا، كاين اللي متدينين وحشوميين وكيحشموا على عراضهم، راه كلشي على الترابي. قال لك الله يرحم اللي ربى وقرص وبقى يقرص حتى تزرقت الجلدة. اما الفاكانسيه ديال المخسور هذيك ماشي مشكلة عندها، دنيا هانيه. هي قالت له انا نحسبوه بحال با. با هذيك ما حشمت لا من راجلها لا من عجوزتها لا من حتى شي واحد. هي بالعكس هي عاد كدوز لهم ال dédicace في وسط الفيديو. هي قالت لهم واحد ال dédicace العجوزة ديالي، وناري على الصقعه، والعجوزه مغربية والراجل مغربي، عندهم عادي عادي جدا، فحالو فحال باها. عابوس بوسو عنق. والله الا باق الدور مسكين حشم، قال لهم في الاخر لا لا ما توكلناش، يهجموا علينا، ما نوكلها ما توكلني دابا على امي حادة، اما نوكلها ما توكلني عيهجموا علينا. وانت باق الدور ما يهجموش عليك على هاد البوس وهذا التعناق اللي دارت لك الفاكانسيه، اولا عادي بحالك بحال با، الدنيا هانيه. اقولوا لي واش الدنيا هانيه؟ والله الا شفنا الدري غبر قلنا الله الا حشم على عراضو، اما عندوشي باش يواجه المتتبعين، الوجه ما بقاش. دابا شي نهار يدخل فيديو ال privé، راه مسكين تقزدر مع المتتبعين، مع تبارك الله شنقول لكم التعاليق شاخده شاخده شاخده. شتيتو كيتحط story ناري وصدمني صدمة العمر اخواتي، وتصدمت. وهاد هاد story اللي تحط، ازيدو على داك story اللي قال لك حنا نبحو كي الكلاب. هو ما يشوف راسو مزبلها كيطلع يتعاير وعيب الفن، كيحط لينا الاغاني ويبدا هك هك هاكو عيب الفن، كيعطينا الاغنية فيها الرابط ابوق. ايوا داير داك الفيديو باقي داير له الدلالة. انا ما فهمتش دابا يحط شي story يحط فيه الرابط، يحط شي تصويره يحط الرابط، حط واحد المقطع قصيور على داك الفيديو ديال باقي الدور مع الفاكانسيه، عاود حط الرابط ديال الفيديو، قال لهم راه الفيديو في القناة اللي بغى يدخل يتفرج. على الفيديو بغيتي توصلوا للمليون ولا؟ انا ما فهمتش. دخل ال AdSense على الطهار ضباك والشوع، شوع عالمية هادي، فضيحة والله الا فضيحة خوتي العزاز، فضيحة ديال الفاكانسيات. هما الفاكانسيات فيهم وفيهم. ايوا ندخل عندي شي وحده تقول لي كذا وكذا، ولا راهم فيهم وفيهم، كاين اللي كيحشموا على عراضهم وكاين اللي ما كيتحشموش. وراه القضية باينة، الفاكانسيه عند المخسور حنا شفنا الطبيعة ديالها، والفاكانسيه عند سميرة حنا شفنا الطبيعة ديالها. شفتوا داك العنوان اللي دات 14 مليون ديال الذهب؟ شفتوها؟ وهذاك 14 دراهم. جاتني 14 مليون اخوتي، ونكذب عليكم، كل واحد كيمشي على جهدو. وشوفوا هذيك الذهب راه شاريه سميرة وبتواصلوا وعلى حقه وطريقه، و14 مليون مليون ينطح مليون. اييه وجات الفاكانسيه احتداتو من عند سميرة، جبراتو في الحفظ والصون. سميرة الثقة العمياء اللي داير فيها الجمهور. شفتو داك النهار عاوتاني ملي قالوا للناس شوفي لينا شي بقعة الارض، اييه وكيصيفطوا لها وتشري لهم وتقاد لهم وتعرب لهم حتى يجيو الناس الجالية. شفتو على الثقة العمياء، وعاد كيطلعوا صحاب الفتانه اللي ما عندهمش مع سميرة، ما كاين لك عطية العصر، عطيها، عطية، عطي نمو، عطية على عينو، عطية لي زاغولي. هادشي اللي كيديروا. والصراحة الله سميرة مي خرجت من عندكم سميرة وما بقى لا محتوى ولا مستوى. سميرة هي اللي كانت الدراع، سميرة هي اللي كانت هازه لكم هبالكم، وهي اللي كتعطي المحتوى البدوي. ايه ولكن نهار اللي مشات سميرة رجع محتوى زنقاوي، ونقول لكم هكا نيشان، لا رجع محتوى زنقاوي. ودابا كلشي على داك ملي كيقرب الكاميرا ويزومي، ناري وكارثة كارثة. وبامكانه كان يزول بزاف د اللقطات، ولكن هو عاجبو الفيديو. ودابا المشكلة هما داك الناس عاوتاني اللي متبعين وعاجبهم الحال، وحنا عارفينكم معاطفين معاه لانه شحال كان مرض وعاد رجع للقناة، حنا كاملين تعاطفنا معاه ملي شد ولادو وداكشي كاملين فرحنا، ولكن ماشي حتى لهاد المصيبة هادي الكحله. لا ايوا حدكم تما فراني يا الفراري فراني فراني. قال لكم عاجبهم يونس، وياه صفقوه شجعوه، راه كل واحد غيمشي في قبره بوحدو. نتوما عاد بوحدكم، حنا بوحدنا وهو بوحدو، غير شجعوه. اول الانسان خصو يقول العيب من الحشومه من الحرار من الحلال، ماشي بقات في التشجيع. حنا عاجبنا الفيديوهات ديال المخسوره كاملين عاجبيننا، ولكن شوية هكا شوية هكا. راه الانسان خصو يدير واحد اخر العقل، حتى ولا شافو ماشي في واحد الطريق يقول له هدا، ماشي كتصفقوا له على الاغلاط اللي غادي يديه الهاوية خالدين فيها. يلا خوتي العزاز، لايكاتكم وتعليقاتكم ودعيو معايا بالشفاء. كتسمعوا صوتي كيف نوا مغنغنه. الى فيديو قادم ان شاء الله، وال partage اخوتي لهاد القناة فضلا منكم وليس امرا.